السلام عليكم، مرحبا بكم في دغيا كويزين. اليوم مع الحلو حبيت ندير لكم صابلي بطريقه سهله جدا، مليح للمراه العامله، المراه اللي تربي. كل النساء يحبوا هاد لي غاطو سهلين تاع كل يوم وتاع القهوه. واش عندنا هنايا؟ عندنا ملعقتين كبار مربى، عندنا كيلة زيت، انا هنايا كيلت كيلة زيت 100 غرام، كيلة سكر ناعم 100 غرام، كيلة مايزينا كيف 100 غرام. عندي 125 غرام زبده مارغارين بيان سور، عندي 2 ملائق كبار لحظه بودره، عندي 2 بيض، بيض وحده نديها كامله والثانيه ندي منها غير الصفر، ندير غير الصفر تاعها والبياض نخليه نسحقه في الاخير. ندني لي زانغريديون هكذا. نبداو بتحضير الوصفه. هنا كما قلت لكم 125 غرام مارغارين، نزيد لها كيلة زيت، انا كيلت 100 غرام. اللي ما عندهاش الميزان دير كاس، شنو الكاس هادو الصغار خاصك 100 غرام. ندير 2 ملائق كبار لحظه حليب بودره، حنا مازلنا شادين في اسم اللحظه. ندير سكر ناعم كيلة، السكر كلاص تقدروا تستعملوا ميم كي ديروا تشارك ولا كاش كاطو فيه سكر كلاص، يقعد لكم هذاك لو سكر كلاص غربلوه وخلوه تستعملوه في الوصفات تاعكم هكذا. تقدروا تستعملوا صافي السكر كلاص يبقى لكم الوصفات الاخرى. هذه الوصفه على بالي بلي تعجبكم بيسك سريعه التحضير وما فيهاش بزاف التعب. عندنا كيلة مايزينا اللي هو نشا، نزيد 2 ملائق كبار هكذا مربى، انا درت مربى لابريكو المشماش. نزيد حبه بيض، والحبه الثانيه نحي غير الصفر هاوديك. نجيب باتور ونخلط هاد لي زانغريديون كامل. تقدروا تخلطوهم بالفوي. نزيد وحده سكر فاني، ما ذكرتهاش في المقادير نسيتها، ولا تعوضوها بلا فاني ولا اي منكه تحبوا ديروه. نزيد ملعقه صغيره تاع القهوه ماشي تاع ديسير، لا لوفور هكذا. نزيد نخلط. دوك نبدا نضيف الفرينه غير بالعقل. هنا بالنسبه للبنات اللي قالوا لي الفرينه تخسر لنا، يسبقوا قبل التيسو داخل لابواط تاعهم كما كانوا يديروا ناس زمان، يديروا انتيسو لداخل، يقدروا يخيطوه عند الخياطه، يديروا كيس من قماش ويحطوا السميد تاعهم ولا الفرينه تاعهم لداخل باش يشد لهم مده طويله وما يخسر لهمش. نبدا نخلط هكذا. وثاني بيانتو ندير لكم ان شاء الله البان ديبيس، طلباتو مني صديقه للقناه ب7 توابل، يجي الذوق تاعو رائع كي تكونوا طيبوه الدار كاع تريح به.
نزيد الفرينه حتى تولي عندي عجينه طريه كيما تاع الصابلي. وثاني ندير لكم لا سوبا شو اللي يحبوا ينقصوا الوزن تاعهم. هي وصفه اكيده للدهون كما يقولوا لها. دوك نستعمل يدي باش نشوف القوام تاع العجينه تاعي. نزيد لها شويه فرينه كيما مولفه نقول لكم. هاد العجائن ما نشفوهمش بزاف باش يجوا طريين. وهذه الوصفه تقطع لنا كميه لاباس بها. نزيد شويه فوالا. شوفوا القوام تاعها لين جدا. شوفوا شكلوه كيما تحبوا. ميم الذوق تاعها يجي رائع بالمربى اللي درناه فيها وبحليب بودره. دونك نجيب ان بلاطو ولا سنيوه اللي نديرو فيه الكاطو تاعنا. حنا كيما العاده نجيبو ان بلاطو هكذا نديرو فيه الزيت. اللي يحب يدير الزبده يدير. ندهنوه بيان. نطلعوه هنايا في الحواف تاع السنيوه. اللي يحب يزيد يرشو بالفرينه ثاني يزيد يرشو بلا فارين. نجيب العجينه اللي حضرناها نحطها لداخل. شفتوا كاطو ساهل ماهل. هكذا نمشيها غير بالعقل هكذا. نسقمها كامل في الاطراف هنايا باش يجي كامل المستوى تاعها واحد. هذه السنيوه نورمالمون تعرفوها تتواجد في الاسواق. الثمن تاعها ماشي غالي وتشد لنا مده طويله. هكذا نسقموها بيان باش تجي كامل كيف كيف. ما تجيش جهه طالعه على جهه باش كي تقطعوها تجي شابه. هكذا. انا عندي هاد لو غولو نسوي لها السطح تاعها به هكذا. هادو دوزان الحلوى مليح يكونوا عندكم في الدار. تشروهم غير بالعقل. اشاك فوا تشرو حاجه اشاك فوا تشرو حاجه يولي عندكم كلش. فوالا. انا درتها خشينه شويه واللي يحب يرققها يديرها في امول كبير. على هذا نجيبو فورشيت نثقبوها هكذا باش ما تتنفخش. شفتوا الطراوه تاع العجينه تعطينا وصفه طريه بزاف وهايله وسريعه التحضير. ميم كي تقدميها للضيوف تاعك اللي يجوا على غفله ما تحشميش بها. دوك تشوفوا في التزيين تاعها واش نديرو لها. فوالا تخبوها تري بيان هكذا. دوك انا نديرها في الفرن على 180 درجه. كي نشوفوها خدات تحميره في الاطراف هنايا نخرجها. واللي يحب يزيد يحمرها من الفوق يزيد يحمرها من الفوق. حنا هنا نجيبو بياض البيضه اللي طيبنا بها الكاطو. نحينا الصفر درناه في لاباط والبياض نطلعوه نديروا له رشه ملح ونطلعوه اون نيج حتى يولي عنده قوام ثلجي.
هنا بياض البيض لازم يكون بدرجة حرارة الغرفة. سواء كي ديروا الكاطو تاعكم ما تخرجوش للثلاجة، خلوه في المطبخ يدي درجة حرارة المطبخ وتطلعوه، باسكو كي يكون بياض البيض تاعنا بارد ما يطلعش لو كلاصاج تاعنا. انا كي قلت لكم قوام ثلجي نقصد هذا القوام هكذا، ما نطلعوهش كيما كي نديرو اون مورينغ، نطلعوه غير هكذا شغل اون بتيت موس، ونبداو نضيفو السكر الناعم هكذا. نبدا نضيف السكر كلاص تاعنا، نتحصلوا على ان كلاصاج ما يكونش ثقيل بزاف وما يكونش جاري بزاف. هنا لازم نصيروا لو سكر كلاص تاعنا باش ما يجونيش هاد الحبيبات هادو لداخل في الكلاصاج تاعنا هكذا، باش يجي القوام تاعو ليس. نخلط هكذا، وهذا لو كلاصاج ميم الا خرجت لكم كميه زايده شويه تحتفظوا بها في الثلاجه داخل علبه، وكي تجوا تستعملوه تحلوه. نزيد شويه سكر. انا لو سكر كلاص اللي نستعملو هذا السكر كلاص المرجان، هايل في الحلويات سورتو في لي كلاصاج، ميم في التسكر تاعك مسكر. واللي حبت الوصفه تاع تاعك مسكر تقول لي نديره لكم. فوالا هكذا نكمل نخلط. شنو ضروري تغربلوا السكر كلاص تاعكم. فوالا القوام اللي تحصلوا عليه ما يجيش شاد بزاف روحو، يجي خفيف. شوفوا كي نديروا له هكذا يشد شويه، يشد في ظهر الملعقه. فوالا هنا خرجت الكاطو تاعي من الفرن، هاوليك حمرته من الفوق وطاب للداخل وطاب من التحت. وكيفاش تعرفوا بلي طاب من الداخل؟ ديروا هكذا فورشيت تخرج ناشفه، فوالا هكذا ناشفه، دونك طاب للداخل. نحمروه من الفوق. انا دوك نخليه يبرد تماما باسكو راه سخون، ابخي نديروا له الكلاصاج مع بعض. فوالا هنا نبداو نكلاصيو لو غاتو تاعنا. واللي ما يحبش يدير لو كلاصاج هذا يذوب الشوكولا، سواء البيضه ولا السوداء، يديرها من الفوق على حسب واش تحبوا تاكلوا. بصح نعرفوا بلي لي زونفون كامل يحبوا لو كلاصاج هذا، ça veut dire que يفرحوا به ويجي رقيق ما يجيش خشين، دونك يفا با ديرونجي كي نديروه. وما نخسروش هذاك بياض البيض اللي نخلوه من الصفار، هذاك اللي نطيبوا به العجينه، اللي نديروه في العجينه. فوالا هكذا نمشيه بيان. اللي يحب يدير له ملون غذائي ثاني. انا نجيب هكا كريات تاع الشوكولا هكذا، نرميهم من الفوق هكا. وهنا الا كنتم مزروبين بالكاطو تاعكم ديروه في الثلاجه تمتم يجمد هذا لو كلاصاج ما يطولش. والكلاصاج هذا يجي طري، كي تقطعيه ما يتشققش، يجي طري هايل. سينو خلوه يجمد غير بالعقل. الا درتوه في الليل خلوه للصباح. فوالا الكاطو تاعنا انا درتوه في الثلاجه باش ينشف غابيدمون. نقطعوه قطع هكذا، لا فورم اللي تحبوا ديروها ديروها. شوفوا كيفاش يجي البيسور تاعو. ميم لو كلاصاج، فكره الكلاصاج هذه مليحه، نبدلوا شويه دائما نديروا الكلاصاج بالشوكولا. حنا هكذا باش ما نخسروش لي زانغريديون. البيض اللي طيبنا به اللي نكملوا الوصفه. فوالا انا نكمل نقطع لو غاتو تاعي. فوالا الكاطو تاعنا نكمل قطعته. شوفوا كيفاش يبان هايل بريزونطابل. حبيتكم تشوفوا القوام تاعو، شوفوا كيفاش يجي، كيفاش يتفتت هش
وصفه ناجحه ثاني 100%. المبتدئات يديروه ولا اللي يعرفوا يطيبوا يديروه. شوفوا يلا شوفوا القوام تاعو فريمون هش. فوالا هذه هي الوصفه تاعنا لنهار اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم. هاوليك ان غاتو هايل للقهوه للضياف والعائله يفرحوا به الاطفال وكامل افراد العائله. هكذا ما تنسونيش بالابونمون في القناه ولي لايك ولي كومونتير ودو بارطاجي لا فيديو تاعكم مع صحابكم وحبابكم. ونتلاقاو في وصفات اخرى ان شاء الله. الى اللقاء.